وشافوها طلاب القسم، وانا باوع والعشق شابع شتم. ضحكت وقالت تعال تعال، قالت ايه انت عز كل الرجال، انت مو طالب غريب. قلت لها يعني؟ قالت انت اكثر من حبيب. قلت لها شلون؟ قالت بس تصير القسمة صير ام الجهال. ماشي زين، اكو ناس جاي تسمع. يا الله، شاورتها وبيا حب يقتل قتل، انت احلى بنيه وانا اجمل رجل، نذر انذر يا معلي، والله ذا زفوتشي لي باسم ابو الحسنين سموه الطفل. خابرتني تقول ابوي انطاني لشخص غيرك واستلم نيشاني، بيدي حطوا حلقتي حبل صار شلون يشتم عطر واحد ثاني. ان خطبت كانت تحب تشوفني، ليش خطبوها وتريد تعوفني؟ هواي بيني وبينها حضرة كنت بعينها، تجي يومية بعشقنا تطوف لي، قالت بعشق انا وياك ما قبلوا هلي. الشيخ قاعد منتظر كلمة بلي قباله انت تخيلت، قمت ابكي ووافقت، ردت اقول لهم نعم، قلت لهم علي. ترهم ينكسر ماعوني ما صدق، اجا يركض شاف زفتها وسمع هلهوله، الشماته تنادسوا وقلوا له اللي كانت تحب امس هسه بثياب العرس تضحك بزفتها ما معقولة. فتح باب العريس قال له ليش يا ادم خذت تفاحتي وانا ما ماخذ عشق مو مالتي؟ اول مرة ادعي كون ما توصلها لك، وحواء ما تصبح لك والشمس تستيقظ بشربايتي. حاجتها والدمعه بين عيونها، علي انا مو اول مرة يغصبونها، روح يا ابن الحلال، راحت ايام الدلال، الورده غيرك راحوا يشمونها. ايش قالها؟ روحي الله وياك بس منفوسة، رايحة وروحك عشق متروسه. بينت حتى لو غيري خذيك او حتى لو ما صرت لك، المهم راح تتذكريني باول. راحت وحسراتها بوسط القلب، الزفه مو مالت عرف مالت غروب، بيد واحد مو عرف صعبة يرتاح الزلف، الورده والله تموت من تلشم غصب. المهم وصلت وطفت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان شتالها، لا حد يغصب له وحده، لا ولد ولا بنيه، نصيحة لله في الله. وصلت وطبت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان، والله ما اكمل ذا ما تقولون. وصلت وطبت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان، طيره راحت تنحبس، بالها مو بالعرس، يم حبيب الروح صاير. المهم نامت الوادم ونوم العافية، والف هنيال العيون الغافية. اللي عنده حب يقتل كتل عود، ليش يتحول طفل ما ينام الا بسوالف دافية؟ راحت ايام، راحت شهور، راحت سنين، وعبرت المسألة وحدة تشبهها شفتها، يجوز هي، يجوز لا، يجوز هي بكربلاء، بلكي مو هي، شفتها مبهذلة، شلون اعرفها؟ شوية صاحت لعلي، علي علي، عبالي لي طلع عندهم ولد ومسميه علي، اللي ما يحصل. مو نسوي المشاكل. شوية صحت لعلي وعبالي لي طلع عندهم ولد ومسميه الما يحصل عن نصيبي يسمي ابنه على الحبيب. باوعت له كل شي فز بداخلي. اذا قبلتي فقولي وكلتك. شيخنا باطل زواج من الغريب، انا مغصوب على واحد مو حلال. التخلف من شخص غير الحبيب لا تحبه او لا تحب طار الجهال. انا احب انسان تارس روحي شوق وروحي تركض له قبل كلمة تعال. اللي يحب اللي يخطب بنية حلال يقلها كون. نصيحة اخذوها من عندي، بنت الحلال قولي هم عندك عشق وسط القلب، خاف اهلك غاصبينك على الزواج. الوردة والله تموت من تنشم غصب. التحب انسان وتصير الغريب الله ما يرضى محمد تنخطب.